السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. مرحبا بكم في قناتي مطبخ الامير. اليوم جيت نشارك معكم هاد ال madeleine اللي يجي بزاف ساهل واقتصادي وبزاف بنين. انا درت له شكلين، يعني واحد شبحته بالشيكولا حبيبات الشوكولا، والاخر شبحته باللوز effilé. يعني ال madeleine هذا بزاف ساهل ويوجد في وقت بزاف قصير. نتمنى تجربوه ويعجبكم. بسم الله نروحوا للوصفه. نجيبو اناء نديرو فيه 5 حبات بيض، نديرو له كاس ونص سكر عادي، حجم الكاس 200 مليلتر، نضيفو له كاس ونص زيت، نضيفو مغرفه متوسطه معمره يعني شوية، la vanille، ونخلطو المقادير تاعنا مع بعض مليح بال batteur. نخلطو المقادير حتى الخليط تاعي يبيض ويتضاعف لي شوية، يعني يطلع شوية. هنا بعد ما بيض معايا الخليط كيما راكم تلاحظوا نتوقفوا على الخلط. هنا نبداو نضيفو في الفارينه تاعنا. انا ضفت الكاس الاول، الكاس اللي كيلت به المقادير الاولى نكمل نكيل به الفارينه. ضفت 3 كيسان فارينه، يعني المقادير تاع هاد ال madeleine يعني راهي مضبوطة. نضيفو مع الفارينه 2 كيس خميره كيميائية. كيما راكم تلاحظوا، ونعاود نزيدو نخلطو الفارينه تاعنا، يعني ما نطولوش، نخلطوها غير شوية قسمه تدخل مليح في الخليط تاعنا ونحبسو. هنايا نتوقفوا على الخلط، يعني كي هاوليك القوام اللي تحصلنا عليه يكون قوام شوية ثقيل. هنا في الاخير انا ضفت لها هادو حبيبات شوكولا، يعطي لها يزيد لها بنه. يجي ال madeleine تاعي فيه شيكولا لداخل، يجي بزاف بنين. هنا اللي ما عندوش هاد الاضافة يقدر يستغنى عليها. نخلطو غير بيدنا كيما راكم تلاحظوا. هاوليك القوام تاع العجينة كنت تشوفوا فيه يكون شوية ثقيل. هنا نروحو نوجدو لي ال moule تاع les madeleines تاعي، والخليط تاعي كنت ضفته في اناء ولا في طاس هكذا يكون يساعدكم في الخدمة، يعني كي تفرغوا يساعدكم. اللي ما عندهاش تقدر تفرغ غير بالمغرفه، يعني غير بالعقل وخلاص. هنايا نعمرو فوق النص شوية برك من الخليط، ما نعمروش حتى الفوق parce que راح يطلع معايا. هنا نكمل نعمر كاع les كيسات تاوعي، ندخلهم مباشرة لل four اللي كنت سخنته من قبل على 180 درجه. كي يحمروا لي في الاطراف شوية نشعلوا له من الفوق يتحمر معنا ونحوه. هنا كي برد معايا شوية ال madeleine تاعي للتزيين، انايا ذوبت هنا la gelée وعندي هذيك الشوكولا اللي راكم تلاحظوا فيها. نديروا la gelée من الفوق ونزينو بالشيكولا كيما راكم تشوفوا بهاد الحبيبات الملونة، يعطي له منظر بزاف شباب، يعني الاطفال تاعنا يجي هايل. هنايا نكمل نزين مليح الحبة ديالي. هذيك la gelée هي اللي حتعاونو باش يلصق. اللي ما عندوش la gelée يقدر يدير المعجون، يعني ما فيها حتى حرج. انايا درت هاد الكيله الاولى تاع ال madeleine اللي درت لها الحبيبات من الداخل تاع الشيكولا، كملتو كاع بهاد التزيين، وزدت كيله واحدة اخرى درتها، يعني ما زدت لها الشيكولا من الداخل، درت لها من الفوق قبل ما كي حطيتها في les كيسات في les moules درت لها رقائق تاع اللوز ولا الكاوكاو، يعني شباح. يعني درت زوج انواع بصح بعجينه وحده ما فيها حتى اختلاف. هاوليك ال madeleine تاعي بعد ما كملتو، هذا اللي زينتو كامل بالشيكولا، والثاني كنت درتو simple يعني غير باللوز من الفوق. الكيله هذه كيله وحده تخرج لك 18 حبه، يعني خرج كمية لاباس بها. نتمنى تجربوه، جا بزاف بزاف خفيف وبزاف بنين وشباب، المنظر تاعو شباب و simple، يعني ما يكلفش حاجة كبيرة ويوجد في وقت قصير. في اخر الفيديو نقول لكم مع السلامة.